وأنزل من السماء
وسخركم الشمس والقمر دائبين
قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك وحرام. ربنا ليقيموا ولا ومن عصاني فإنك غفور رحيم. قال إبراهيم رب اجعل بإنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإن إنك غفور رحيم. ربنا إني
قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن إذا من الناس تهون